V6 محبوبه الجماهير وغنيه عن التعريف، وهي ال V6 nouveau 2024 gris Nardo. تبارك الله، راه ناضي وبالصحه وراحة خويا حمزه، و dédicace للدراري ديال تاونات. اللهم بارك، ما شاء الله، آلة عجيبة، ما شاء الله، غزالة تبارك الله، لا اللونيين لا تبارك الله لا الماكينة، كلشي تبارك الله top top. اخواني، بغات شي حاجة يوسف موتور الرياض، احسن تعامل، احسن معاملة، ما شاء الله. بالصحة والراحة. الوريقات ديالك وريهم localisation: واد فاس، ال rond-point ديال الخصه، كنزيدو واحد 50 متر كتلقى الشركة العامة موتور رياض على يديك اليمين. ومرحبا بالجميع. الله يدير الخير.